السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بيه برونسون ريد داخل للارينا او المنطقه. جه من وراه سيس رولينز وبدا يضرب فيه، والاثنين بداوا يضربوا في بعض والحكام جم وفصلوا ما بينهم. سيس رولينز دخل للحلبه وقال لبرونسون ريد لو عايز تبقى مشهور ادخل دلوقتي وتعالى هخليك مشهور. جه برونسون واتوقف طبعا في النص ادم بيرس مش عايزهم الاثنين يواجهوا بعض. جه برونسون ريد من ورا ادم بيرس وضرب الامن ودخل للحلبه، والاثنين عايزين يضربوا في بعض، سيس وبرونسون، والامن بيحاول يفصل ما بينهم. شفنا في الاخر برونسون ريد بيحط سيس رولينز على ترابيزه التعليق وعايز يعمل عليه تسونامي، لكن في الاخر سيس رولينز فوتها له ونزله على الترابيزه على الفاضي. وشفنا في الاخر الامن بيفصلوا ما بين الاثنين. فبصراحه بدايه قويه جدا لعرض الرو، ومتحمس جدا لماتشهم الاثنين مع بعض. بعد كده خلف الكواليس شفنا لقاء مع دامج كنترول، بيقولوا جاكارا جاكسون ولاش ليجند كانوا واقفين في طريقنا اننا نفوز بالقاب التاج تيم، لكن هنلعبهم بكره في NXT وهنفوز عليهم. وجت ليف مورجان وراكيل رودريجيز، وليف قالت ان انا عندي كلام عايز اقوله لنايا جاكس، وقالت لنايا جاكس ان انت غيرانه مني لاني معايا كل حاجه وانت معكيش حاجه تماما. فطبعا اتضايقوا دامج كنترول من ان ليف قطعتهم. فليف مورجان قالت لهم انا كان معايا القاب التاج تيم انا وراكيل، وما عنديش مشكله لو يعني نغلبكم انتوا الاثنين دلوقتي. فطبعا دامج كنترول طلبوا ان هم يلعبوهم الا لادي، وليف مورجان وافقت. بعد كده نروح لماتش تاج تيم في مسابقه تحديد المصنف الاول على القاب التاج تيم ما بين نيو داي ضد AOP. شفنا اثناء الماتش دخول زاميز ووقف جنب الحلبه بيتفرج على الماتش. بعدها بشويه شفنا كارين كروس جه وقف جنبه. بعد كده شفنا اثناء الماتش دخول ارتروث وبدا يضرب فيه زاميز. كارين كروس حاول يدافع عن زاميز لكن ارتروث ضربه. بعد كده نشوف ان كوفي كينغستون بيعمل تثبيت سريع وبيفوز نيو داي في الماتش ويتاهلوا في المسابقه للمرحله الجايه. بعد كده بعد الماتش شفنا ذا فاينل تيستمنت كلهم اتجمعوا على ارتروث وبداوا يضربوه. كوفي كينغستون عايز يروح ينقذ ارتروث لكن اكزيفير وودز بيمنعه وبيقول له احنا مالناش دعوه، احنا عايزين نكسب القاب التاج تيم. لحد ما فجاه النور طفى وظهروا الوايت 6 وبداوا يضربوا في ذا فاينل تيستمنت. وقلت لكم ان هم ذا فاينل تيستمنت هم العدو الرئيسي لوايت 6، لان هم بصراحه يعني بيحاولوا ان هم يعملوا كل حاجه غلط في العروض وبيحاولوا يقلبوا المصارعين على بعض. وهدف زوايد 6 ان هم يعملوا عكس كده تماما ويصلحوا المشاكل اللي ما بين المصارعين، وبيحاولوا يعني ينشروا الخير يعني في الروستر. المهم شفنا في الاخر وايت 6 بيضربوا ذا فاينل تيستمنت كلهم وسابوا زاميز لوحده في الحلبه. بعد كده ظهر من ورا زاميز انكل هاودي وعايز يضرب زاميز، لكن جه وقف في طريقه بول إيرينج، وانكل هاودي عمل لبول إيرينج ماندبل كلو، وفي الاخر هرب زاميز. فبصراحه القصه كده هتبقى احسن جدا من انه يبقى العداوه مع زاميز بس، هتبقى عداوه زاميز ومع ذا فاينل تيستمنت ضد وايت 6 هتبقى احسن بكتير من عداوه وايت 6 ضد زاميز لوحده. فبصراحه متحمس جدا للعداوه دي وكنت بطالب بيها اصلا ان هي تحصل، وكويس ان هي حصلت. وفي نفس الوقت بيبنوا قصه كوفي كينغستون واكزيفير وودز على الهادي جدا لحد ما توصل لانفصال ذا نيو داي. لكن المهم ان هم تاهلوا النهارده في مسابقه المصنف الاول. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع ادم بيرس، وما لحقش يتكلم لقينا سيس رولينز وبرونسون ريد بيضربوا في بعض والامن بيحاول يفصل ما بينهم. بعد كده نكمل خلف الكواليس جاي اوسو لقاء معاه بيقول ان انا اتكلمت مع عيلتي في عرض سماك داون اللي فات، لكن الليله دي انا مركز في الدفاع عن اللقب بتاعي وهفوز الليله دي على برون بريكر. بعد كده نشوف برومو من راكيل رودريجيز بتقول ان ريا ريبلي قالت لي ليف مورجان ان هي عايزه تاخد اللقب بتاعها منها ومش هتسيبها الا لما تاخد لقبها تاني، لكن ده مش هيحصل طول ما انا جنب ليف مورجان. وانا مش ناسيه اللي ريا ريبلي عملته فيا زمان انا وليف لما هي خسرتنا القاب التاج تيم، وطالما هي مش عايزه تنهي الموضوع ده انا اللي هنهيه معاها. بعد كده نروح لماتش تاج تيم ما بين دامج كنترول ضد ليف مورجان وراكيل رودريجيز. شفنا والماتش شغال ان جاكارا جاكسون ولاش ليجند بيتفرجوا على الماتش. نزلت ايو سكاي اثناء الماتش وضربتهم. بعد كده ضربوا ايو سكاي واتلغى الماتش
اللي كان شغال. بعد كده طلعوا ضربوا دامج كنترول، وفي الاخر وقفوا قدام ليف وراكيل. دخلت ريا ريبلي وبدات تضرب في راكيل رودريجيز، بعدها دخلت كملت على ليف مورجان وكانت عايزه تعمل لها الفينش، لكن دومينيك ميستيريو جه شد ليف مورجان وانقذها. بعد كده ريا ريبلي دخلت كملت على دومينيك ميستيريو، لكن في الاخر شفنا ليف وراكيل بيشدوه وبيهربوا كلهم من ريا. بصراحه ريا ريبلي جامده وتقدر عليهم كلهم، مش محتاجه اصلا مساعده من حد، تقدر على 3 سواء راجل ست مش فارق معاها، المهم ان هي تنتقم منهم. بعد كده نروح لخلف الكواليس، سيث رولينز وبرونسون ريد كملوا برضو ضرب في بعض والامن بيفصل ما بينهم، لحد ما وقف ادم بيرس بينهم الاثنين وقال لهم بس كفايه، انتوا هتلعبوا بعض انتوا الاثنين في كراون جول. وشفتوا يعني برونسون ريد خد اللي هو عايزه بالظبط، ان هو كان عايز يوصل للاضواء وبدا ان هو ياخد فعلا اهو ماتشات في عروض شهريه. بصراحه يعني شابوه لبرونسون ريد على الفتره اللي عملها الفتره الاخيره اللي فاتت، بصراحه فتره ممتازه بالنسبه له ووصل فعلا اللي كان عايزه. وانا قلت ان اول ما بدا الفتره دي قلت ان برونسون ريد مين ايفنتر، خامه مين ايفنتر، وهيوصل للمين ايفنت قريب، وفعلا بدا انه يتحقق الموضوع ده. بعد كده نشوف برومو من ذا وور ريدرز بيقولوا ان احنا اتعلمنا من اللي عملناه زمان وهنكون افضل بكتير الفتره اللي جايه. بعد كده نشوف خلف الكواليس مقر الجاجمنت داي، راكيل رودريجيز عايزه ريا ريبلي وبتقول ان انا عايزه الاقيها. بعد كده فين بالر قال اني متضايق من ان داميان بريست عايز لقب جونتر وانا مش عايزه يروح على اي لقب، فدومينيك ميستيريو قال له ما تقلقش انا ممكن اغلب جونتر واخد اللقب منه. كارليتو بدا يضحك على اللي قاله دومينيك ميستيريو، كلهم قالوا له انت بتضحك على ايه؟ قال له حتى راكيل رودريجيز قالت لي كارليتو انت اصلا ايه دورك هنا في الجاجمنت داي؟ قال لها انا هنا بصلح الاوضاع وده اللي هعمله دلوقتي فعلا، ان اروح اتكلم مع ادم بيرس عشان اجيب فرصه على اللقب لدومينيك ميستيريو. كان في كلام من كام يوم كده ان كارليتو هينفصل عن الجاجمنت داي وهيتحول لبيبي فيس وهياخد رن فردي. والله لو سالتوني انا بصراحه يعني شايف ان هو مش لايق عليهم، لان هو اصلا دمه خفيف وكوميدي، فهيبقى احسن بكتير لو هو فيس مش هيل. فده رايي صراحه، يعني ده رايي في الموضوع. بعد كده نروح لماتش تاج تيم في مسابقه تحديد المصنف الاول على القاب التاج تيم ما بين فريق ري ميستيريو ودراجون لي ضد فريق امريكان ميد. وشفنا اثناء الماتش زيلينا فيجا بتضرب ايفي نايل، وشفنا في النهايه فوز ري ميستيريو ودراجون لي. وكده خلاص الماتش لتحديد المصنف الاول على القاب التاج تيم اتحدد، هيكون بين 3 فرق، نيو داي ضد ري ميستيريو ودراجون لي ضد وور ريدرز. بعد كده نشوف خلف الكواليس ادم بيرس واقف مع دامج كنترول بيقول لهم انا شفت اللي حصل لكم وانا هتصرف. بعد كده جاله كارليتو بيقول له ان انا سمعت ان انت عايز منافس لي جونتر وانا عندي منافس ليك هو دومينيك ميستيريو. ادم بيرس بدا يضحك وقال له لا دومينيك ما يستحقش فرصه زي دي، فكارليتو قعد يعني يترجاه ويقول له يعني اديله فرصه. فادم بيرس قال له خلاص روح قول لي دومينيك ميستيريو الاسبوع الجاي لو قدر يكسب بطل عالم هديله فرصه وهخليه في الماتش على المصنف الاول، ماتش المصنف الاول على لقب جونتر. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع برون بريكر بيقول ان انا بحترم جاي اوسو، لكن هو مش مركز مع اللقب بتاعه، هو مركز مع المشاكل اللي عماله تحصل في عيلته، وعشان كده انا هاخد اللقب بتاعي منه تاني الليله دي. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع جونتر بيقول ان كودي رودز بيحب الدراما وبيحب يتكلم عن عيلته كتير ويدخلها في المصارعه زي اخر مره لما اتكلم عن بنته. وكودي رودز كويس لكن مش زيي وانا هكون متواجد في سماك داون اللي جاي. بعد كده دخل داميان بريست وقال لي جونتر اني انا عايز اللقب بتاعي منك تاني، لكن قبل ما تتكلم وتقول اي حاجه انا هستحق الفرصه دي الاول قبل ما العب معاك، وانت روح كراون جول اعمل اللي عليك وهتيجي هتلاقيني مستنيك. داميان بريست طبعا خلاص عايز اللقب من جونتر وعايز ينافس على لقب جونتر، لكن هل الجاجمنت داي هيسيبوه في حاله؟ ما اعتقدش بصراحه. بعد كده نروح للمين ايفنت ماتش على لقب القارات ما بين البطل جاي اوسو ضد المنافس برون بريكر. وشفنا اثناء الماتش دخول من البلاد لاين ويحاولوا ان هم يساعدوا جاي اوسو، لكن جاي اوسو ضربهم. دخل سولو سيكوا بيقول لجاي اوسو انت بتعمل ايه؟ انا جاي اساعدك. جاي اوسو قال له انا مش محتاج مساعده من حد. بعد كده برون بريكر جه يضرب او يعمل سبير لجاي اوسو، جاي اوسو عدها له وفوتها له، وبرون بريكر عمل سبير في الاخر لسولو سيكوا. بعد كده وقف سولو سيكوا ضد
جيكاب فاتو اللي دخل طبعا علشان مع سولو سيكوا. جيكاب وقف قدام برون والاثنين بصراحة يعني سمعنا صوت الجماهير متحمس جدا، وانا كنت متحمس جدا بصراحة للوقفة ضد بعض دي. عملوا ماتش ما بينهم في اسرع وقت بصراحة، هتفرج عليه ايا كان في اي عرض بصراحة. يعني مستني ماتش زي ده ما بينهم، هيكون ماتش جامد. وشفنا في النهاية جاي اوسو بينط عليهم الاثنين، وبعد كده في نهاية الماتش حاولوا يتدخلوا تاني البلاد لاين في الماتش، لكن شفنا في الاخر ان الحكام بيخرجوهم بره. بعد كده شفنا جيكاب فاتو بيضرب جاي اوسو جنب الحلبة والحكم مش شايف. وفي الاخر شفنا برون بريكر بيعمل سبير لجاي اوسو وبيثبت وبيفوز بالماتش وياخد لقب القارات من جاي اوسو. بصراحة اللي حصل ده كان لازم يحصل، لان جاي اوسو لازم يخسر اللقب بتاعه علشان هينشغل في قصة مع عيلته والبلاد لاين، فما كانش ينفع ينشغل مع عيلته واللقب يبقى معاه ويتوه اللقب عن العروض، مش هيبقى فاضي للدفاع عن اللقب بصراحة. دي حاجة. الحاجة التانية ان برون بريكر يستحق بصراحة ان هو يفوز باللقب تاني، يعني مصارع جامد ويستحق تاني ان هو يشيل اللقب ده. وفي نفس الوقت عايز اشوف جدا ماتش ما بين جيكاب فاتو وبرون بريكر، هيكون ماتش جامد يا جماعة. ايا كان الوقت وايا كان الكيفية بتاع الماتش او نوع الماتش مش فارق، المهم ان هم يلعبوا بعض، هيكون ماتش جامد بينهم. وكده خلاص ان جاي اوسو هيكره البلاد لاين الجداد اكتر، لاني خلاص هم كده خسروه اللقب بتاعه، ففرصته ان هو ينضم لفريق رومان رينز يعني زادت، وعلشان ينتقم من البلاد لاين الجديد. فكده خلاص بدأ ان جاي اوسو هيقرب من رومان وجيمي. وطبعا اللي بيسأل ليه رومان وجيمي ما انقذوش جاي اوسو الليلة دي، طبعا ببساطة لان جاي اوسو اصلا ما انقذش رومان وجيمي لما كانوا بيتضربوا، فبيردوا له نفس الحاجة، لو كنت انقذتنا كنا انقذناك الليلة دي. فبصراحة عرض كويس جدا من الرو، وتقييمي ليه هو 7/10. الأهم هو تقييمكم، تكتبوا لي تحت في التعليقات هتقيموا العرض كام من 10. وبس ده كل اللي عندي الفيديو النهاردة. أتمنى تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك الفيديو، وتابعوا باقي الفيديوهات على القناة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.